السلام عليكم يا نساء المسلمات قانتات حافظات سلمنا ربنا بستر عورتي قدام من وراء كيف نغرتي يا نساء المسلمات قانتات حافظات سلمنا ربنا بستر عورتي قدام من وراء كيف نغرتي قدام من وراء كيف نغرتي لحفظنا لعيشنا كرامة لبدننا لحفظنا لعيشنا كرامة لبدننا لكن النساء نفس ممزقاتها فذاكرين يا كريم عزة لها تفكرين جاهك وترسمي أفافك تقدمي وتحملي على نسائك تفكرين جاهك وترسمي أفافك تقدمي وتحملي على نسائك يا نساء المسلمات قانتات حافظات سلمنا ربنا بستر عورتي قدام من وراء كيف نغرتي يا نساء المسلمات قانتات حافظات سلمنا ربنا بستر عورتي قدام من وراء كيف نغرتي قدام من وراء كيف نغرتي لا تخرجين يا لا تظهرين يا لا تخرجين يا لا تظهرين يا أخوتي لا تبرج الجهالة حسبنا صراطنا كتابنا ميزاننا حسبنا صراطنا كتابنا ميزاننا حق لا شك فيه كيف أمننا حق لا شك فيه كيف أمننا يا نساء المسلمات قانتات حافظات سلمنا ربنا بستر عورتي قدام من وراء كيف نغرتي يا نساء المسلمات قانتات حافظات سلمنا ربنا بستر عورتي قدام من وراء كيف نغرتي قدام من وراء كيف نغرتي أسوة لجيلنا وكسبة لحالنا أسوة لجيلنا وكسبة لحالنا يا صالحاتها يا علامة المؤمنة راجيات جنة وراعبات منا راجيات جنة وراعبات منا دواؤها مسافة وهلدا دواؤها مسافة وهلدا يا نساء المسلمات قانتات حافظات سلمنا ربنا بستر عورتي قدام من وراء كيف نغرتي يا نساء المسلمات قانتات حافظات سلمنا ربنا بستر عورتي قدام من وراء كيف نغرتي قدام من وراء كيف نغرتي قدام من وراء كيف نغرتي شكرا